السلام عليكم. دونك في البارتي الثانية نتاع ليسي تاع تيغو 7 من عند شيري. دونك باش نشوفو لا بارتي انتيريور. دونك هنا باش نوري المفتاح. دونك هنا تشوفو فيروياج ديفيروياج اوفرتور تاع الكوفر. دونك هنا تنزل en fait. دونك تحل كان الكوفر باك en fait كي تنزل انتي هكا يتحل كان الكوفر، البيبان يقعدوا مسكرين وهكاكا عندك اون كوموند الكتريك. فوالا شوفوا هنا ثم لا كاميرا، شوفوا هنا وسي l'éclairage des plaques il est LED هوني. شوفوا لا بريزونس تاع quelques vis هنايا. سينون لا بارتي هنا عندي زوج بلايص منين باش ناخذ باش ما ترسيش نمس من برا. هنا خاطر الكهرباء تبدا جينيرالمون مسخه، دونك عندي بلايص منين باش نعمل لوفرتور ماهيش افيران الكتريك، دونك سي مانويل. هنا زاد نشوفوا اللي الضوات يسون سيباري هنا اون دو بارتي. شوفوا كيفاش هنا سوي دو شارجمون il est تقريبا 60 سنتي باهي، ماهوش عالي، ما تحسش اللي سانتور دو كيس كملت مع الكوفر. دونك هنا لاكسي للكوفر il est bien. هنا عندنا لو دوبل بلانشي. دونك في الدوبل بلانشي شنو نربحوه؟ هنا اوني ا 420 لتر 420 لتر الكوفر. دونك اللي في لا موين تاع الكاتيجوري. عندنا هنا رانجمون موجود هون، رانجمون اخر موجود هون. دونك بور كومبليتي شوفوا هنا ثم بلايص وين باش نشدو الفيلي. منعرفش اسكي لي ديسپونيبل عندهم ولا لا. دونك هنا عندي 4 بلايص. هنا باش نطلع دو بلانشي في نفس الوقت نوريكم اش ثم البقعة جوج سكور. شوفوا هنا البلاصه نتاع تريونغل موجوده. دونك اللي اذا بونسي انهم يحطوا التريونغل في بلاصتو. هنا سي با اون سانكيام جونت، هنا سي اون روغاليت. وهنا بطبيعه الامر لوتياج كامل موجود هوني، الي بيان بلاسي في الوسط. هادو عندنا هنا دي بتي رانجمون شوف فيهم هنايا وين تنجم تحط حاجات. باهي شوفوا توا كيفاش نطلع البلانشي الفوق. دونك هنا لازم نحط هنا. شوف كيفاش ولا عندي الي اون اوتور طلع الفوق. هذا وقتاش نستحقوله؟ وقت اللي باغ اكزومبل جي بيزوان باش نكبر البارتي هذيا. ونشوف هنا الي بريسك هنا باش يعطيني كوم ريزولتا نتاع انه حليت هكاك. حاجه اخرى بور فينير ان فيت بارتي كول. هنا عندي حاجه اخرى نجم نحكي عليها، اللي هنا عندي ليكليراج اللي الوجين نوت الوجين. هنا واحد برك ماشي واحده. بيان سور حاجه زاده الباهيه اللي خموا فيها واللي عجبتني اللي هي هنا لا فينيسيون او نيفو نتاع الكوفر. هنا كيفاش الكل اللي ريفوتو بلون كونتراستي. لواش باش يجي مع البارتي اللي هنا يولي كي تغزر الكهرباء الكل جلوبال في جلوبال ترى اللي هي الداخلين كله الي اون دو تيب دو معناها دو بلاستيك كي يوتيليز وتم معناها الكونتراست هذاك اللي بيناتهم. شوفوا هنا داخلين تاع الكهرباء كيفاش يدي كارت كولور كل كي تسكر الكوفر. دونك تغزر انت في الريفريجيراتور تو لا ميم كولور في الكهرباء كل. بيان سور الحاجه زاد الباهيه الثانيه في او نيفو نتاع الكوفر انه نجم كي نحي البلاج هذيا نجم نحطها في الحاله هذيا ننزل ونحطها تحت هذي هنا. دونك ديجا هذه حاجه باهيه على الاخر انه ايزون بونسي انك نهار تنجم تنحي هذيا بوغ افواغ بلوس دو كوفر وتكسبلوات الكوفر بالرسمي معناها كامل. باهي
نمشيو تويكا باش نقدمو قدام. دونك انا نعمل في البتيت مانوفر تاع ترجيعو بيد واحده. بون لازم تعمل بوسيتي نورمالمون، اما ال سو في معناها غيرمون. هنا باش نسكر ونمشيو نشوفو. وعنده حاجه اخرى زاد عجبتني اللي هو يلزمك تسكر بالقوي. فوالا شفت هذاك الكاركتير اللي يخليك تسمع زاده حتى سونوريتي تاع الباب، نسمع بك يتسكر هنا كيفاش يعمل. دونك هنا نشوفوا الكونتر بورت نبداو بها. دونك هنا نراو اللي هما باش ما يخليوش هنا لي بارتي سون ان بلاستيك. هنا عملوا الغوفيتمون الكل اللي ان سيميلي كولير. هنا نشوفوا سيربيكور وكل شيء. وهنا رجعنا لك البلاصه اللي هي كلها في كما الرونجمون الكل معناها الي الباب اللي بيان اكسبلواتي. نشوفوا هنا اللي عندي لي زوبارلور اللوطه، عندي بلاصه وين باش نحط دبوزه وين باش نحط حاجات هنا. ونشوفوا هنا لوتيليزاسيون تاع بلاستيك اللي في الكولور كاينو ميتاليك. دونك سافا فيغ معناها ان بلوس للكهرباء بور ديناميزي. داخلين معاك سيربيكور وكل معناها ديسان اللي تري اغريابل كخدمه. عندك حاجه اخرى هنا خاطر ثم شكون سالني على الفيروياج انفون. ان فيت عندك الفيروياج اللي كوم سا هنا باش تنجم تهل ولا تسكر على الولاد الصغار. دونك عندك دو بوزيسيون. نشوفوا حاجه اخرى هنا اللي بور افوار لو كاركتير زاد ما نساوش اللي هي ستان اس في معناها وحبوا يعطيوها الكاركتير كامل. نشوفوا هنا شنو هو لوتيليزاسيون نتاع لي بلاستيك هوني بور دونيك اللور البرانيه اللي كنا نشوفوا فيها نتاع الكهرباء. مع هنا نشوفوا لاسبي كامل نتاع الغوفيتمون. هنا ليزولاسيون خاطر هنا كي نعمل ايزولاسيون كيما كيا نشوفوا من بعد في الكياس اسكو سا دون ان ريزولتا او نيفو اكوستيك، اسكو الكهرباء ما نسمعش حس الموتور ولا لا. دونك هنا تري امبورطون. نشوفوا هنا لي انسكريبسيون تيكو معناها حاجات هكا سامباتيك شويه يحاولوا انهم يديناميزوا شويه. نشوفوا بالنسبه للانتيريور هنا ان تيرم دو اسيز. هنا حاجه الباهيه اللي مثلا ماشي تونيل دو ترانسميسيون في الوسط. دونك شنو نلقى هنا؟ نلقى اللي يبداو قاعدين في الكهرباء ينجموا يقعدوا ما ثم حتى مشكل، يعني ينجموا ينقلوا في البلاصه ما غير ليزون سيت كونترانت سورتو الوسطاني اللي اوبليجي في بعض الكراب انه يبداو ساقيه ساق منه وساق منه. دونك جينيرالمون يحطوا الصغير في الوسط. هي لي فيت ريلمون بور تنجم تست 3 ادولت. اما اون ديري بالديسان اللي نشوفوا فيه هنا خاطر كروزي ونشوفوا سيربيكور هنا والكاليتي نتاع الكوير مش هبيد. هنا لي سوربيكي كلها باش اللي ينجم هو الى سيت اسبي نتاع لا سبورتيفيتي هكا كل. حاجه اخرى هنا عندنا انا كودوار. شوفوا هنا بيان سور هنا عندي لومبلاسمون نتاع السيج بيبي. سي با معناها تنجم اللي احنا نقولوا ايزوفيكس. خاطر ايزوفيكس سي اون مارك. دونك لازم نثبتوا اسكو بالحق سي سيرتيفي ايزوفيكس ولا لا. تنحطوا بعديك une petite mention. Sinon هنا les ceintures sont 3 points. دونك شوف هنا امبيونس. عندي حاجه اخرى مهمه انه هنا عندي لي زيغاتور التالي وعندي لوطه حاجه مهمه برشا باش نوريها لكم. هاي هوني فوالا دو يو اس بي موجودين هوني كذا يو اس بي تشوفوا فيه نورمالمون. شوفوا هنا ثم بلاصه وين نجم نحط التليفون كي بدا يتشارجا باغ اكزومبل. بيان سور هنا عندنا كيما قلت هنا لي زيغاتور. نشوفوا هنا اللي هما نجم تحل وتسكر وي سون ديريكسيونيل. ونشوفوا هنا كيفاش عاملين بتي توش اللي هي ما بينات البيانو بلاك وما بينات الكروم اللي هو سادون دو لا فالور هكا شويه الكهرباء. ومعناها اللي يبدا قاعد التالي يحس اللي ثم اون امبيونس معناها كمان باهي. نشوفوا هنا زاد الكاليتي نتاع لي سياج كيفاش ثم لي زومونيير ثم السوربيكور اللي تراها انت كي تبقى قاعد التالي. حاجه اخرى هنا اللي الديسان تاع البارتي هنا عاملين بقعه كانك تنجم تحط فوقها ساقيك باش يطلعوا شويه. اما ثم وين تحط ساقيك تبقى قاعد ما تو بو فيغ باسي ساقيك لداخل واللي هو سادون اون امبيونس بالحق معناها
مهمه برشا للي زوكيبون اللي يبداو في الكهرباء، سورتو في بلايص تيلانين، خاطر توا دي زادولت يحسوا مش كيما الصغار كيما دونك نمشيو لهنا. قبيله بتات ما وريتش انا لهنا اون فيت تما لوفيرتور اللي هنا سون كلي. شوفوا هنا لا بارتي اللي من هنا، بعديك تنوريكم لا بارتي من شيرة الكوندكتور. نشوفوا كونتر بورت هنا il est encore mieux exploité هنا que تيلاني. هنا نشوفوا لي كونتر بورت ils sont اكبر. هنا هنا الديسان il est le même. جوست هنا عندنا حاجه اللي هنا عندي دي تويتر اللي هم موجودين هنا. نشوفوا هنا اللي هو ديسان جلوبال يشبه الديسان تاع البواني اللي هي موجوده هنا. كيف هنا لو بارلور. شوفوا هنا اللي سياج باساجي ما فيش دي ريغلاج سوف اللي هو يقدم ويأخر، وهنا ريغلاج تاع الدوسيي. ديسان تاعو نشوفوه لوبالمون كله كيفاش هنا اللي بيان ديسيني. شوفوا هنا او نيفو تابلو دو بور. شوفوا هنا اللي هما عاملين زي باش نوريها من هوني تويك، خاطر بعديك بتتخ اون بو با لا فوار. هذيك اللي هو شنو هنا جايين عندي بريز 12 فولت. شوف معناها او نيفو رانجمون اش قاعدين يسون اون تران دو فير. هنا عندي بلاصه وين نحط تليفوني بريز 12 فولت هنا، وعندي من الشيره الاخرى كيما نراها هنا سينسكري على الوحده اللي هنا عندي يو اس بي تنوريها بعد شويه، ونشوف كيفاش هو يلي اون فيت يلي افيك ان ديسان ايريان. معناها هنا ما عندوش كونتاكت مع البارتي هذايا، معناها البارتي هذايا البلاستيك هذا اللي كرومي وعامل هكايا ما يمسش. دونك لما سيباراسيون وهذاك اش قلت لي ايريان. وهذا بالحق معناها يعطي منظر والله. شو تلقى دي سوليوشن ساعات اللي هما تري انتريسونت وما تنتظرهمش معناها من ماركه كيما شيري معناها ريالمون. معناها هنا احنا ما نكتشفوا مع بعضنا ريالمون في الحكايه. هنا بواتاغون بون كالعاده اي سون با تري كبار بواتاغون تاعهم. بون هنا سي ان تروك صغير. دونك هما هكا باش يرقوا يقول لك انا في الوسط هنا عندي ان امبلاسمون وين نحط تليفوني باغ اكزومبل. عندي هنا دو بورت دوبلي. عندي بقعه هنا وين نجم نحط حاجات. هنا التليفون زاد نجم نحط زوز تليفونات واقفين. وهنا كان نحب نسكر نجم نسكر. سينو عندي حاجه اخرى هنا اللي نجم نحط لا كارت نتاع البياج ولا الكارت تاع باركينغ ولا اللي هو. نشوفوا هنا لا كودوار كيفاش هنا الي سور بيكي وفي الوسط. معناها مش جايين عاملين ان ديسان باغ اكزومبل هكا ولا جاي في الوسط كاينو يدون ان امبرسيون هكا كاينو يتحلوا دو بارتي راهو لا. وعندك حاجه باهيه فيه اللي هو كي نشوف هكا نلقى فيه بريز يو اس بي ولا لوم سيجار هو موجود هذيك، وعاملين ان بتي روتمون هنا اللي هو باش كانت توسخ ولا حاجه. دونك جلوبالمون il est très intéressant وجاي في بوزيسيون اللي هي ميديان. دونك معناها ريالمون سي بالحق لي بيان بونسي. تحس اللي هما هنا ثم د لا ريشيرش وكل. باش نوري جلوبالمون شنو نرى من هنا. شوفوا هنا لوتيليزاسيون تاع البيانو بلاك مع لا بارتي دي بلاستيك اللي كرومي زاد. هنا سي لي زيراتور لاتيرو اللي الشباب وكل شيء. شوفوا حاجه اخرى نمشيو للبارتي نمشي للكوندكتور. دونك كوتي كوندكتور عندنا كالعاده لوفيرتور. هنا نشوفوا au niveau تاع الكونتر بورت. نلقاو هنا عندي لي 4 فيتر الكتريك اي سون ا امبولسيون. هنا فيروياج انفون. هنا فيروياج سنتراليزي. هنا دو بوتون واحد اوفرتور واحد فيروياج واحد ديفيروياج. هنا نراو اللي سياج لي اون الكتريك مع دي ريغلاج. عنده ريغلاج لامبير ولا سيز. هنا on a نشوفوا شنو هنا جميع معناها ريالمون هذه الظهر وهذه اللاسيس. بيان سور هنا باش تقدم كرسي وتوخر وتنجم تريقل فوالا الريغلاج انوتور بالكوموند هذايا وكيف تبيع بالنسبه للريغلاج دورسال. هنا نشوفوا حاجه اللي هي لوفرتور نتاع الكاربورون. خليوها هنا كمان كابل
c'est pas électrique. هنا bien sûr عندي زوز دو فونت باش نحط لي كارت كيما حكينا عليهم اللي في الوسط هذوك. هنا نجم نحط اذا كان ديستانس اللي اطول ولا حاجه. وعندنا حاجه اخرى اللي هي هنا الريغلاج نتاع لي ريتروفيزور غوش دروات، وهنا باش نربطيهم هنا، وعندي اليو اس بي الكوموند نتاعو هنا، وهنا ريغلاج سيت دي فار. بعد حاجه اخرى بور تيرميني اللي احنا باش نشوفوا انه الفولون malgré les sièges électriques, le volant il est à réglage uniquement en hauteur. On a fait le réglage en profondeur. Peut-être qu'ils يعملوا هما على انه الكهرباء باش تكون اللي انا فيت باش نعمل تو باش نخدم الكهرباء خاطر كمان شوف نخدموا كليماتيزاسيون وهكاك بدنا نشوفوا شنو جو هنا. دونك شوفوا هنا باهي باش نعملوا تو باش نجيو لهنا نشوفوا او نيفو نتاع الفولون. دونك تو بعديك نرجعوا للكونسول سنترال شنو فيها نشوفوا لهنا انه الفولون تاعنا الديسان تاعو ثم عباد بوتيتر باش يعجبهم، ثم عباد بوتيتر مش يعجبهم، يقول لك كاينو فييكول، ثم عباد اللي باش يظهر لهم كاينو اكسترا تيرستر، معناها سي ان بو هكا فيه شويه سورتو اللي هما جايين هنا عاملين ان بلاستيك هنا كرومي اللي هو تحس اللي هو بو ديناميزيك الديسان. نتصور انه يمكن يتبدل بيانتو الديسان هنا خاطر لا استراتيجي جديده سورتو مع تيغو 2 ان شاء الله باش تجينا اللي حكيت لكم عليها من الاول ما قلتلكمش اسمها اللي قلت لكم عليها توا. تيغو 2 خاطر باش تجي هي سي ان بتيت اس يو في اللي هو الي انكور بلو جون، دونك باش يعطيك réellement هنا il va dynamiser avec des حاجات جدد اللي هما يراهم كيمشيو مع الصغار باش يعموهم في الكراب الكل. هنا نشوف بالنسبه للكومودو، هنا الكومودو فيه لا فونكسيون اوتو نتاع ضوء بيان سور، وفيه لي فونكسيون كلهم اللي ملمومين هنايا. كيف بالنسبه للكومودو اليمين اللي هو فيه نتاع لي سوي كلاس اش عاملين جايين هنا لي فونكسيون ملتي ميديا يسون هوني هنايا مود دو فوليوم بلوس موان كذا. بعد نرجعوا لهذيك وبعد هنا عندي الريغولاتور دو فيتيس دونك اون اوف، وهنا tu vas mettre قداش الكيلومتراج اللي باش تركح فيه ويقعد هو هذاك سي لو ريغولاتور دو فيتيس. بعد هنا عندي لو كونترول تاع التليفون هزان وتعليق هنايا. دونك باش نرجع لهنا ان فيت باش نحكي على شنو ان فيت هنا بالنسبه لي كونتور. لي كونتور هنا عندنا ان écran central اللي هو تقريبا 5 بوس، هو 4.8 بالضبط، on va dire 5 بوس هنا. ومنا عندنا تاكيمتر معناها قداش تجري كل تاع الفيتيس، وهنا عندي الكونتور اللي هو يدور في السونس تشوف فيه هنا في السونس اوبوزي. بعد دونك هنا يطلع في السونس العكسي نتاع الواد تاع هنا باهي على بيجو كوا 308 هنا. سينو البقيه الكل اللي افيشي قدامنا هنا نشوفوا هنا بي باسكو هي اون بوات اوتو دونك هنا بي سي باركينغ. هنا عندي نتاع ليسانس الفلاش هذيك تدل انه ترابا ايسانس موجوده من الناحيه هذيا نتاع اتجاه الفلاش. وهنا عندي قياس السخانه نتاع الماء دونك هنا الي او كومبلي. بعد هنا اش عندي هنا تمبيراتور موجوده هنا المونجيل لازم نصلحوها. بعديك هنا كيف باش نعمل باش نشوف هنا كيفاش نجم نبدل. دونك نجي لهنا ننزل ونبدا نعمل هكا. دونك هو اش يعمل يعطي هنا توا الراديو هنا لا بريسيون نتاع لي بنو، وعندك حاجه اخرى يعطيك حتى التمبيراتور نتاع البنو في الاربعه جيل. هنا يعطيك لا بريسيون دي بنو اون بار، وهنا 36 دوغري سلسيوس معناها هنا التمبيراتور نتاعهم 36. من بعد فوالا قال لك امور واضحه فيكول ستيت معناها شنو حالته نو وارنينغ مسج معناها ما عندوش حتى مشكله. عندي حاجه اخرى هنا اللي فيه الكابتور دو فاتيك تنجم تعدل الوقت انت قداش، ثم الالارم كي تفوت 120 كيلومتر في الساعه، ثم الوقت بيان سور باش تصلحه.
وعندك حاجه اخرى اكسيت باش تخرج. دونك هنا نجم ننقل ننزل هاني قاعد هنا وهو قاعد يسو ديبلاس في وسطك تبدل اليونيتي اذا تنجم. هنا اللغه نجم تبدلها. دونك هنا سي توت لا بانوبلي. دونك هنا عندي المعلومات اللي حكينا عليهم هذوك الكل. فوالا شوفوا هنا l'écran il est au complet en plus يتشاف في الاوقات الكل. وانا هنا كان نشوف اللي هو الكلارتي نتاعو رغم اللي احنا الشمس اليوم تبارك الله معناها قويه وكل غاديك الفوق مكتوبه ايكو. باهي خليني نوريكم الاخرى شنو الاخرى هي المود يتبدل سبور. هاك يتبدل سبور وين هذيك هنا. دونك نجيو للوسط هنا شعلنا في الوسط. دونك هنا في الوسط عندنا قدام لوفيي دو فيتيس اوتوماتيك عندي مجموعه نتاع دي فونكسيون اللي هم لي سييج شوفون. هنا عندي لي كاميرا. هنا كابتور تاع الباركينغ. هنا ترانسبوندور باركينغ. هنا اللي هي الكونترول. دونك هنا كي تجي هبط في هبطه ما مشيت انت حابب تعمل شويه افرود مش برشا مش رمل واحد. دونك تنزل على هذايا الكهرباء تولي هي ما تخليكش الكهرباء تهرب بيك الفخان وحدها. دونك نطلع لفوق شويه شنو نلقى قبل ما نطلع بربي خلينا نكملوا هنا ما احنا وصلنا هنا البوطون نتاع تخديم الكهرباء. وهنا فريمون ولا اوتوماتيك هذه حاجه باهيه في تيغو 7. دونك هنا وعندي هنا لونتي ريكول اللي هو هنا موجود جو ديكلونش هنايا نشوفوا هنا الخدمه معناها بالحق نضيف رغم اللي البلاستيك هنا ماهم دو تري غروند كاليتي خاطر هنا ترى كي يتحركوا معناها باهي. اما هنا بار كونتر الموبيلي كله ركح هذه الحاجه البلوس رغم اللي هو ايريان ماهوش شاده. نطلع لفوق شويه هنا قلت لكم قبيله كانت الفونكسيون اللي هي نتاع ايكو وسبور تتبدل من هنا. انا جو فوا كان حطوها هنا خير ما نعرفش علاش هنا. سينون لا كليماتيزاسيون الكونترول نتاعها موجود هنا سي اون كليماتيزاسيون اوتوماتيك بيزون. بطبيعه الامر هنا هذا يقوي الصوت. دونك كنترول تاع الفوليوم. هذا ديجيفراج تاع الباربريز وهذا ديجيفراج تاع لونيت اريير. نطلع الفوق شويه لهنا تاو شنو نلقى عندي هنا لا فونكسيون هوم باش ترجعني كي نحب نرجع في ليكران هنا تاكتيل نرجع هنا فونكسيون هوم. هنا الكلاود هنا باش جو كونيكت تليفوني اما ايفون ولا اندرويد اوتو. دونك هنا ابل كار بلاي ولا اندرويد اوتو. هنا التليفون pour avoir la connectivité. وهنا باش نعمل لي ريغلاج نتاعي نتاع المنيو. وبالطبيعه هنا ليكرون اللي تاكتيل حاجه باهيه فيه اللي تري رياكتيف. نشوف هنا معناها كمان لا رياكتيفيتي معناها كموديل. وعندك لي فونكسيون يقعدوا موجودين هنا من غير لا ترجع للفونكسيون هوم. دونك تعرف روحك وين انت. لو كان حاجتك بالتليفون تنزل هنا حاجتي بالراديو هنا. دونك هنا لا رياكتيفيتي نتاعو ترى نشوفوا كيفاش يعمل. نشوفوا هنا باغ اكزومبل باش نعمل نرجع هوم نرجع. دونك هنا ننزل هكا نعمل هكا فوالا جلوبالمون. هنا بعد باش نعمل نجي باغ اكزومبل ننزل هنا باش يعطيني هو ان فيت هنا الفو دو جور. هنا نجم نشوف اللي انا نجم سوا جو لاكتيف سوا لو ديزاكتيف. سايد فيو باش يعطيني قداش نشوف. هنا اوتو لايت اسكو يخدم ولا. هنا بريسيون دي بنو براني قداش تمبيراتور معناها تقريبا يعطيني فونكسيون كل. بعديك نجم نرجع بيان سور ديما نرجع اذا كان نحب نرجع هكا. الكليماتيزاسيون تاعو يسوفي فوالا نزلت يعطيني هو قدامي الفونكسيون تاع الكليماتيزاسيون. في الفونكسيون كليماتيزاسيون شنو نلقى اللي هو غوش دروات. هنا نراو اللي هو غوش دروات. دونك هنا نجم نطلع هكا ونقوي هنا لا فونتيلاسيون كيما تسمعوا فيها هكا فوالا ونقصون. بيان سور هي بيدها نجم نعملها من هنا معناها غيرمون نجم نزيد من هنايا نعمل هكا ونبدا نقوي ونعمل. دونك هنا اش عندي بالنسبه لتغيير تبديل التمبيراتور. هنا ان شاء الله تبداو تشوفوا هنا نقرب شويه باش تراو. هنا باش نطلع تمبيراتور 20 ومن هنا نطلع على روحه. هنا خاطر عندي لا فونكسيون دوال اللي هي معناها كل واحد على روحه. كي ننزل دوال تولي هنا نجم كي نبدل يتبدل هذا يولي 22 23
وهذا اللي ا 22. دونك هنا سيباراسيون تاع الزوز. هنا بيان سور عندي تدخل الهواء من برا، هنا ريسيكلاج انترن ما يدخلش الهواء برا كي قدام كاميون ولا حاجه. بيان سور هنا عندي فونكسيون كلهم نجم نعملوه. سينون بعديك عندي لا فونكسيون هنا سكرته جمله واحده، دونك نجم نعاود نخدمه كان نحب، نعاود ننزل هنا البوطون يتعاود يتحل، دونك نعمل له اون يخدم يخدم. فوالا دونك جلوبالمون سي سا. نكملوا تويكا جوست هنا خاطر عندنا لا فونكسيون اللي هي نتاع التوا بانوراميك، وعندنا زاد دوطخ هنا دونك نجم نحلها وتحل فيلا تك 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 هاو. فوالا هذا ستار زيدو معناه يكمل هو يحل توا الاخر. فوالا نجم بطبيعة الامر يتحل هو حتى شيء الاخر. سينو هنا عندي حاجه اخرى هنا الفيلوم يتحل بالطريقه هذه للاخر هاكا فونكسيون وقاعد ماشي حتى شي للاخر. فوالا دونك نرجعوه تويكا بعد شنو نوري هنا الضوء فونكسيون تاع الضوء اللي هي نشوفوه هنا كيفاش شحال بيان سور في لوفرتور تاع البيبان يتحل الكل. هنا نشوفوا عندي اما البلاستيك نتاعو كمان هو يحط فيه مرايات كل ما نسمعوش صوته كيفاش. هنا حاجه اخرى هنا عندي الفوق بيان سور اشعاع شوفوا هنا اللي هما على فولكسواجن. نعم سي بيان والله سي بيان تعرف هنا معناه يتحل. وهنا الكاليتي نتاعو اللي بون معناه هنا كي ترى كي تنزل الكل تحس اللي هو كمان اللي اسي بيان في بلاستيك ولا باهي كيف ماشي على الاخرى. وانا لي ميم فونكسيون نشوف هنا هاكا تحل في نواض وقتازي. هنا بطبيعة الامر عندي نجم نشوف فوالا نشوفوا هنا لانسكريبسيون ايرباغ بور فينير باش نكملوا هنا خاطر فيت هذيا فيها 6 ايرباغ دونك elle est au complet. هنا جوست le rétroviseur il n'est pas automatique معناها هنا مانيوال. اما جلوبالمون الكهرباء elle est très bien faite. نشوفوا هنا لا فينيسيون جلوبال نتاع الكهرباء نحس اللي il y a une évolution كبيرة نتاع الكهرباء معناها ثم تحسن بالحق معناها في الرياليزاسيون اللي نشوفوه هنا في التيغو 7. دونك توا نمشيو نكملوا لي سي سور روت وغادي تو نشوفوا حتى لا فونكسيون تاع الكاميرا وكل شيء نشوفوها في الروت هي والموتور. ا تو سويت باي باي.